Hard luck، وقدر الله ما شاء فعل. الحمد لله على كل حال. الحقيقة لعبنا المقابلة الأخيرة، لعبنا لحظوظنا لآخر وقت، لعبنا contre بلد كبير اسمه قطر، حضرنا له كما يلزم، لعبنا ال chance الأخيرة متاعنا، حققنا الفوز، ولكن معناها ما حققناش الترشح. الحمد لله، نصلحوا رواحنا في أقرب وقت، نحاولوا الفترة هذه معناها نحضروا فيها كما يلزم كأس أفريقيا، نحاولوا نستغلوها، وان شاء الله الغلط اللي عملناه معناها في البطولة هذه ما يتعاودش معناها ان شاء الله، ونطلب الاعتذار معناها من كامل الجماهير التونسيه. اخيرا، ان شاء الله امام افريقيا تكون افضل، ولكن رضيت جماهير الاهلي، استمتعوا اليوم معك. ان شاء الله تكونوا استمتعوا. وريث. لا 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 لا، يعطيه الصحة محمد علي، قام مقابلة كبيرة. لعبنا المقابلة هذه لآخر حظ متاعنا، حاولنا نربحوا المقابلة ونستناو النتيجة من المقابلة الثانية، لكن ما حالفناش الحظ. صفحة ونتعداوها وطويناها، نحاولوا اللاعبين إن شاء الله اللي باش يكونوا موجودين في كأس أفريقيا إن شاء الله يحاولوا يعملوا مسابقة باهية تليق باسم تونس، نتعلموا من الأخطاء اللي عملناهم والحاجات اللي قمنا بها ممتازة، إن شاء الله نعملوهم غادي إن شاء الله. رمضان، امم افريقيا، اوعدوا الجماهير على الاقل. الحقيقة ان شاء الله نوعدوهم معناها باش نعملوا كل ما في وسعنا باش نفرحوهم، وهذه معناها مش مزية، ونطلب الاعتذار معناها على البطولة هذه، وان شاء الله القادم افضل ان شاء الله. تعلم من الاخطاء، شكرا. شكرا شكرا.